ازيكم عاملين ايه؟ انا النهارده هعمل معاكم الغدا. الاكل اللي انا هعمله معاكم. تمام. انا معايا كبد وقوانص. تمام. ومعايا توم، ومعايا هنا بصل، معايا بتنجان، طماطم وفلفل، بتنجان صغير، معايا فلفل وجزر، ومعايا بطاطس. يلا بينا بقى اوريكم هنعمل ايه. انا كده معايا هنا البوتاجاز. تمام. هولع معاكم. هجيب كده البتنجان. تمام. واحطه معاكم على النار. تمام. وهحط هنا كده الفلفل، واول ما البتنجان والفلفل يتعملوا هحط الطماطم، هشوحهم كده على البوتاجاز. انا معايا كده البصل قشرته وهحطه في الكبه عشان اديله ضربه حلوه، على حسب ما انتي عايزه بقى. كم بصلايه؟ انا عملت 6. انا كده حطيت البصل كله، جبت الكبه اهي علشان ايه اضربه واديله ضربه حلوه. انا كده معايا الطاسه اهي على البوتاجاز، حطيت فيها شويه زيت وهنزل بالبصل كله. هقلب كده كويس البصل لحد ما ياخد لون، هوريكم هعمل ايه تاني. انا كده عملت اهو البتنجان والفلفل. تمام. بتنجان اهو والفلفل عشان نعمل بابا غنوج. تمام. وادي الطماطم اهي، ناقص التانية بتتعمل عشان اوريكم طريقة البابا غنوج اللي كلكم سألتوني عليها تحت في التعليقات. معايا طاسة على البوتاجاز، هنزل فيها بشوية زيت واسيبه لما يسخن واقول لكم هنعمل ايه. انا معايا كده الزيت بيسخن، وهنا معايا الكبده غسلتها بخل وملح وهنزل بيها هنا اديها تشويح. انا معايا هنا كده البصل بدأ اهو لونه يتغير، هنزل عليه بالثوم. تضربيه في الكبه بقى، تضربيه بايد الهون. تمام، عادي جدا. هقلب كده البصل مع الثوم تقليبه حلوه واوريكم هعمل ايه تاني. معايا هنا فلفل عادي وفلفل حراق. تمام، لو متحبوش الحراق متحطوش. هنزل كده بالفلفل، نديله تقليبه كده كويسه، وبعد كده انزل عليهم بالكبد والقوانص.
كده دول قوانص اهي بعد ما اديتها تشويحه وبدات تنزل الصوص بتاعها. انزل بيها هنا كده على البصل والفلفل والثوم، واديها تقليبه كويسه واسيبها تكمل بقيه سواها، وارجع لكم بعد ما تكمل بقيه سواها اقول لكم هعمل فيها ايه تاني. ممكن ازود لها شويه ميه صغيرين واغطي عليها. انا كده الكبده بدات تدخل في السوا. معايا هنا جزر وطماطم، هنزل بيهم كده على الكبده وهقلب كده تقليبه حلوه. انا مش هحط اي حاجه غير الملح وفلفل بس عشان ما يغيرش طعم الكبده خالص. بس لو انت بتحبي تحطي توابل تانية حطي. وهسيبها كده 10 دقايق كمان. تمام، وبعد كده اقفل عليها. انا معايا هنا الهون، فلفل، وهحط توم زي ما انا عايزه بقى، وهحط كزبره ناشفه، وهدقه الاول وبعد كده اقول لكم هعمل ايه. هدق كده كويس وبعد كده هقول لكم هعمل الثوم والفلفل. تمام، معايا هنا جزر مبشور، هحط عليه ليمون، بعد ما حطيت الليمون هحط معلقه خل، وهحط فلفل، وهحط ملح، هحط كمون، وهنزل باللي انا دقيته كله على الجزر. واقلبهم كده كويس مع بعض. هجيب كده البتنجان والفلفل اللي انا قليتهم واحشيهم كده واحطهم في الطبق. وبكده البتنجان والفلفل يكونوا خلص، وكده يكون معايا اول طبق النهارده في الاكل خلص. استنى بقى هوريكم اعمل ايه تاني. معايا هنا البتنجان اللي انا شويته، هقشره كده احاول اشيل من عليه الاسود ده كله.
هقشر الطماطم كده، او ان انا اشيل من عليها كل الاسود ده. هقشرهم كلهم وارجع لكم تاني. قشرته تمام، ههرسه، بس هحط معاه كزبره، هحط ملح، هحط كمون، وهحط فلفل، هحط خل، وهعصر ليمون، واهرسه كويس كده. واللي كان بيسأل تحت في التعليقات على الاطباق دي اطباق بتاعت تبروير. كده يكون تاني طبق عندنا خلص. كمان عملت جنب الاكل الحلوه دي سلطه، عشان ما ينفعش الاكل يتاكل من غير سلطه. بصراحه سلطه مفيده وفيها فيتامينات كتير وصحيه يعني. ده كده الاكل. انا عملت مكرونه وبطاطس ولسان عصفور. لو عجبكم الفيديو متنسوش تحطوا لايك واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس، واستنوا مني فيديوهات تانية جديده. واللي بيعمل الاكله دي على طول اكتبي تحت في التعليقات بتعملوا الاكله دي ولا لا.